مساء الخير، مساء النور. احنا اليوم متواجدين في فندق الحدادي، عندنا مهرجان ارض الزيتونة والتراث، في برشا حرفيين كل وحدة والمنتوج نتاعها. وما تنساوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوني زادا في كومنتيراتكم المزيانة باش كل مرة نودكم بكل تفاصيل المهرجانات واللي المعارض. وإن شاء الله المهرجان يعجبكم، وبإذن الله كل يوم باش نواكبكم بأحداث مزيانة برشا من المهرجان أرض الزيتونة والتراث. غدويك عنا طبال قرقنا، كل نهار عنا حاجة مزيانة، حاصيل 7 أيام كلهم عنا أجواء مزيانة. والمنتوجات ما نحكي لكمش عاد، منتوجات متنوعة، عنا الحلو، عنا المالح، عنا الاكسسوارات، عنا اللبسة، حاصيل وعنا برشا منتوجات مختلفة، كل حرفي والمنتوج متاعو. وهذا صندوق زمني تقليدي، عنا دبش العرايس، عنا مواد التنظيف، حاصيل وعنا حتى تحضيرات لشهر رمضان، حاصيل وعنا هذايا متاع الشمع صابون، وعنا الشمع والصابون، اللبسة، حاصيل وراهو عنا برشا حاجات ياسر مزيانة مزيانة. يلا نخليكم مشاهدة طيبة مع الفيديو، كما قلت لكم ما تنساونيش في تعليق مزيان كيفكم.